عليكم ورحمة الله وبركاته. الاخوات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم طيبه، ويلقاكم هذا الفيديو هذا وانتم بأتم الصحة والعافية ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في موديل جديد، فيديو جديد، نتمنى ان شاء الله انه يعجبكم. فعلى بركة الله، قبل ما غادي نبداو غنبغي نقول لكم الى عجبكم المحتوى ديال قناتي فماذا بيا تدعموني باللايكات، بالاشتراك، بال partage، فضلا منكم وليس امرا. وان شاء الله اللي بغات شي حاجه، الرقم ديال الواتساب تنخليه دائما مكتوب هنا فوق راسي، اللي بغات شي حاجة تدخل الواتساب مرحبا بها. بالنسبة للناس اللي قرابين هنايا في خيرونه والنواحي، انا كاينه في اسبانيا في مدينة خيرونه، اللي قرابين وبغاو يجيو فمرحبا بكم. دخلوا الواتساب ويعطوكم التوقيت ويعطوكم l'ubicación باش تجيو نيشان المحل. بالنسبة للاخوات اللي بعادين وتيشوفونا من شي بلاصة بعيدة وعجبها الموديل، فاحنا تنشحنوا لجميع مدن اسبانيا واوروبا كذلك. فمرحبا بك اختي، واجي معايا تشوف هذا الموديل الرائع، واحد الموديل هماوي. شتي العباية هماويه، شوفوا ال qualité، ال qualité، اسمحوا لي، ال qualité تتبقى ديما فوق الراس. تنبغي شي مرات نجيب هكا موديلات ناقصين شوية في الثمن باش هكا، ولكن الصراحة ما بقاتش تقنعني حتى حاجة من غير الحاجة ال qualité، زعما الصراحة ديال سيدي ربي. فلهلا حاشمنا والله يقدرنا، ودائما نكون عند حسن ظنكم. الحمد لله انا فرحانة بالردود ديالكم وفرحانه بالميساجات اللي تتخليو ليا. الله يقدرني ونجيب لكم ما احسن ما احسن ما احسن ما احسن ان شاء الله. فماذا بيا تخليو ليا في التعاليق تعليقات زوينين على حساب السلعة، بحال التعليقات اللي تخليو لينا في الواتساب. ما شاء الله كاين شي تعاليق اللي بكثرة الفرحة تتبكي والله العظيم. فاللهم لك الحمد، تنحمد الله وتنشكرو لانه وفقني لهذا الشيء هذا، واكيد الفضل تيبقى الله سبحانه وتعالى وليكم نتوما اللي دعمتوني وثقتوا فيا. وان شاء الله دائما نكون عند حسن الظن وما نخيبش الظن ديالكم فيا باذن الله. فكما تتشوفوا موديل رائع رائع، موديل هماوي، تفاصيله بساطين البنات، عباية تفاصيلها بساط، ولكن عباية هماويه مع توصل يدك هي في الشدة غادي تحسي بها، غتقولي هاد العباية ماشي بحال داكشي اللي تنعرف. واعرة البنات، شوفوا كيفاش دايرة. نقرب لكم هنايا باش تشوفوا. شفتوا هاد الخياطة هادي جاية هكا مسدودة، وجاي عندها هنا هاد الجويبات هادو فيهم هاد النوينه هادي على شكل طرطاقه تتفتح وتتسد، جاي عندها هاد الجويب هذا في الجنب غزاله. وهنايا في العنق فيها بحال الطريطيقه هادي هنايا مفتوحة واحد الطويق، وفيها ديك الطريطيقه هنايا لا غير، شي حاجة فنه اللهم بارك، غزاله. الطول ديالها تقريبا فيه واحد المتر و45، pero اللي كانت طويلة من الاحسن تقول لنا، لان ماشي كلهم فيهم متر و45، لان تيبان ليا بحال دابا مثلا شي وحده فيها متر و43، متر و45، متر و42، الطولة ديالهم متفاوتة. فاللي قصيرة راك غادي تنقصي igualmente، مولات متر و60 وهذا راه ضروري غادي تنقصي، واللي شافت انها طويلة فتقولها لينا ونعبروا ليها، ما كاينش مشكل. بالنسبة لهاد العباية هذه المقاسات ديالها فهما مقاس واحد ومقاس جوج. المقاس واحد تيلبس 60 سنتيم في عرض الصدر اللي هي انا لابسه دابا، انا البنات لابسه 58 57، وهانتوما راه شوفوا كيفاش جاتني مزيانه، لانني انا هاد العباية هذه كانوا تيجيو عندي الناس للمحل، ما كانتش عندي في المحل ولكن كانت عندي انا، خديت منها جوج تلبسهم، تتعجبني. عرفتو عملية قطعتها على الطولة ديالي، ها هي نيت عندي هنايا حيدتها باش نلبس لكم، واللي جات يقول لي هاد العباية بغيتها. فالبنات اللي بغات العباية تسارع وتاخذها لان الكمية محدودة، يعني نقدر نجيبهم ولكن ماشي دابا. ف هاد العباية بغيتها تكون في الماليوات ديالكم كاملين ان شاء الله. فغادي ندوزو ان شاء الله باش ما نطولوش. العنوان غتلقاوه في صندوق الوصف، ولا ما لقيتوش صندوق الوصف ديال هذا الفيديو غتلقاوه في فيديوهات اخرين. والتليفون راه تنخليه لكم دائما هنا ديال التواصل على الواتساب البنات، مكالمات ما تيخدموش. والشحن راه عندنا في اسبانيا وفي اوروبا. في اسبانيا 7 اورو من كيلو حتى ل 5 كيلو، وفي اوروبا من كيلو حتى ل 5 كيلو 20 الاورو. كما تنقول لكم دائما الناس ديال اوروبا اغلبية الاخوات تياخذوا يعني بزاف ديال الحاجات، وبحال تما الا كنتي باغا تاخدي حاجة ولا جوج فممكن تشوفي صاحبتك partager معها الفيديو اللي عجباتها شي حاجة وديروا commande مجموع هكا تستغلي الفرصة في الشحن. كما تتشوفوا هذا اللوين gris foncé، غادي نجيب لكم لوين اخر تشوفوه. بالنسبة للعرض راه تبارك الله فيه، الا كانت شي اخت هكايا حامله ولا هذا الله يفك على خير. فهي راه فيها خير الله ديال العرض، على حساب عاوتاني la taille ديال كل وحده. فخليكم معايا وندوزو للون اخر. وثاني لوين البنات هو هذا، كما تشوفوا ترابي غزال. البنات تيقولوا لي انت مضروبة على الترابي، انا تيعجبني الترابي بزاف. درت معاه هذا الشال هذا كما تشوفوا ديال la collection الجديدة ديالي، الصراحة شي حاجة فنه. كما قلت لكم العباية فيها جوج ديال المقاسات، 60 و 64. درت مع هذا السويك اللي هو top بين ديانا ما شاء الله. هذا ال sac هذا تنجيبو ديما، غير الا ما كانش زعما متوفر دائما تيكون عندي. شي حاجة فنه ما شاء الله بالجويبات. هذا السفر عنده السمطه كبيرة هنايا، وعنده عاود الهزة اللي بتهزي هكا، جيب هنا وسنسله هنا وسنسله هنا وسنسله اللور، وعاد الداخل عاود، يعني للسفر شي حاجة فنه ما شاء الله. الثمن ديالو فقط 26 الاورو. بالنسبة لل sac الاولاني اللي وريتكم، قلت لكم غندير لكم فيديو، ولكن ما شاء الله بزاف ديال السكان تسالاو. ال sac اللي هزيت مع اللبسه الاولى هو هذا ال sac البنات ديال 30 اورو. شوفوا هذا ال sac كبير على داكشي كامل اللي عندي، ثلاثة ديال الدخلات. كما تنقول لكم دائما ال sac اللي تتحليه وتتخشي كلشي في مرة ما تيعجبنيش، تيعذب، تيقولوا تتكون ال sac ديالك ماشي ordenado، ما تتكوني مرونة تتبقاي تقلبي على الحاجة ولا تكوني في شي بلاصة. هذا زوين ديما السكان. انا تنركز على les rangements، يعني يكونوا سناسل بزاف. علاش؟ باش مي تتحطي كل حاجة مستفه، ورقة هنايا، بسطام هنايا، شي حاجة ديالك خاصة ديالك في جهة اخرى، يعني عندك فين ديري. وكلهم عندهم الصماطي ديال التعلاق à part على الهزة. فهاد ال sac هذا اللي كما قلت لكم بقاو عندي فيه فقط ثلاثة، بقى عندي فيه الكحل، بقى عندي فيه ال blanc cassé، وبقى عندي فيه هاد الباج هذا كامل. شي حاجة فنه ما شاء الله. هادو فقط اللي دايرين 30. وال mochila، ال mochila دابا البنات كما تتعرفوا دابا الصيفية وتيكون السفر. انا غنوري لكم ال mochila عاود كي دايرة. ها انتم البنات ال mochila تبارك الله ما شاء الله، راه هي كبيرة. هادو ديالها ما حليتهمش. فيها جيب هنا اللور عاود ما شاء الله كبيرة، وفيها الجيب الداخل، فيها واحد اللعيبة هكا يعني مفروقه، وعاد فيها الجيب، وعاد هاد اللعيبة حتى هي عندها جيب تيتسد، وعاد فيها هاد الجيوبه هادو ديال برا هنا وهنا. هذه حتى هي الثمن ديالها 30. كاينه في 4 ديال اللوينات، كاينه في هاد ال nude هذا، كاينه في الكحل، كاينه في ال camel، وكاينه في ال blanc cassé. صافي البنات، هذه حتى هي راه متوفرة عندنا، راه ما كنتش صورتها قبل، يلا صورتها دابا. وهذا خلاص كما قلت لكم ما شاء الله الكحل ديالو راه ما كاينش دابا حاليا، كاين في هذا اللوين هذا الزريق هذا، وكاين في هذا اللوين هذا تيحمق هذا اللون، تيقولوا ليه color carne، ديال بحال لون اللحم، غزالين top بين هاد ال sac البنات. هادو البنات كنا تنديروا لهم 26، تزاد الثمن ديالهم، خليتهم في ثمنهم، واخا انا فاش شريتهم راه الثمن تزاد، ولكن انا خليتهم لكم في ثمنهم لان normalement خصهم يكونوا ب 28. صافي، غادي ندوزو باش نوري لكم الوين اخر. بالنسبة لهاد الشيله راه كاينين عندنا، غنحاول في اخر الفيديو نخلي لكم الفيديو ديال الشيلان اللوينات اللي متوفرين، باش اللي بغات شي حاجة دير screen من تما. صافي، غندوز مباشرة باش نلبس لكم لوين واحد اخر، خليكم معايا. بالنسبة للوين الثالث فهو هذا كما تشوفوا ال mauve foncé، زيد مع هذا الصويك هذا. بالنسبة للاخوات اللي بغاو الصويكات هكا صغار، الصراحة شي حاجة فنه، كلهم بسناسل. السكن اللي عندي كاملين بالسناسل ملي تتفتحي. وهذا عنده حتى الصمطه الكبيرة حتى هي، الصراحة شي حاجة فنه ما شاء الله. الثوب البنات الثوب تيحمق ما شاء الله، و les détails ديالو. غادي ندوزو مباشرة للون اخر. ورابع لوين هو هذا ال vert eau. شوفوا البنات شي حاجة ما شاء الله، كما قلت لكم اخوات لا قصارات متر 60 متر 62 64 65 حتى 66 ماشي مشكل. بالحق شي وحده الا كانت طويلة بزاف وخافت من الطولة تسولنا. هادو راه كما قلت لكم متر 43 متر 45 اللي كاينه فيهم ديال الطولة تبارك الله. تقدر تكون حتى شي وحده متر 46 ما عرفتش. ولكن ديك الساعة اللي خافت من الطولة تقدر تسولنا. بالحق الا كنتي اختي قصيرة بلا ما تعذبينا في الطولة، راه كاينه. انت شوفي دابا انا راه فيا متر 60 وعاد لابسه هذا راه فيه شي 10 سنتيم. هذا شفتوا، هذا دائما تنصور به هكا العبايات اللي تيكونوا طوال. ملي تكون حاجة ما طويلاش انا تنلبس السبرديله وتنقولها لكم دائما عشان نقول لكم تبعوا الفيديو، لان تنكون شارحه فيه كلشي باش حتى ملي تتقداي تتكوني مرتاحة، تتعطي غير عبارك مضبوط وصافي. صافي البنات، ها انتم شوفوا درتو مع هاد الشال حتى هو اللي من ال collection الجديدة، فيه داك اللوين وفيه شوية ديال الترابي، جا غزال. غادي الثمن اللي ما عرفتش قلتو ولا لا، الثمن 40 الاورو، ما عقلتش واش قلتو في اول فيديو ولا لا. المهم الا ما كنتش قلتو راه غادي نكتبو لكم في الفيديو. صافي ندوزو لاخر لوين باش نقول لكم السلام عليكم. البنات رجعت معكم، بغيت نوري لكم عاوتاني هاد الشكل ال sac هذا، عاوتاني جوج سنيسلات، هذا الثمن ديالو 28. هانتي شي حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن، شي حاجة فنه شفتي، وجاي فيه هذا تيكون داخل. انا دايرة لك من برا باش تشوفيه. كاينين فيه هذيك التلوينه اللي كاينه الفوق، كاين فيه هذاك ال nude، كاين فيه ال marron، كاين فيه البيج، وكاين فيه الكحل، وكاين فيه هذا ال blanc cassé. يلا ندوز دابا. واخر لوين الاخوات هو هذا ال gris بارد، صراحة ما شاء الله. هذا الشال هذا كتبوا لي في التعاليق كي جاوكم التنسيقات واش في محلهم ولا لا. هذا فيه ال rose وفيه هاد ال rose بارد زوين، وفيه ال gris، فيه ال gris foncé وال gris هذا ما غامقش كما تشوفوا. فهادشي اللي كاين. شكرا بزاف الاخوات اللي تبعوني حتى لاخر فيديو، وكما قلت لكم ما تنساونيش من اللايكات والتعليقات ديالكم، لان التعليقات تيشجعوني وتيدعموني يعني نفسانيا، وعاد تيدعموا حتى القناة باش هكا تزيد اليوتيوب تيبارطاجيها لناس اخرين. فالله يجازيكم بخير، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.